ما شاء الله تبارك الله، طلعت السحابة الآن علينا، سحابة غزيرة جدا، انعدام للرؤية. اليوم السبت 13 نوفمبر 2021، تصوير عادل الأحمري أبو حرفان، جنوب شاطئ السيف، جنوب جدة. لا إله إلا الله، ما شاء الله ما شاء الله، اللهم اجعلها أمطار خير وبركة. صواعق. جدا. اليوم السبت 13 نوفمبر، الكورنيش الجنوبي جنوب جدة. أحبكم عبد الرحمن السلمي. ما شاء الله ما شاء الله، اللهم ارزق يا رحمة، اللهم ارزق يا رحمة. ما شاء الله تبارك الله، امطار الكورنيش الجنوبي. ما شاء الله ما شاء الله. اليوم السبت